ياسر محلاني وياسر فرحانة بروحي والحمد لله يا ربي تبدلت. وحاجه اخرى باش نقولها لكم، راهو كنت تستناو باش تراوني انا على الانستغرام غدوه الصباح باش نقعد لابسه الفولاره ومتدينه، راني عمري في حياتي ما كنت متدينه ومنيش اليوم باش نتدين. صحيح نستر روحي وبدلت من عيشتي وبدلت من مخ وبدلت من برشا حاجات. واحد كي يتوب شوية بشويه، step by step، مانيش انا راهو كنت هكا باش نولي هكا نتقلب وباش نولي صليت وعباده ودين وندخل بعضي. لا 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 لا، الحمد لله، بشوية بشوية في العقل. عمري 38 سنه، مازال عندي حياتي الكل قدامي، ان شاء الله ربي يطول فيها حياتي bien sûr، وان شاء الله يسترني وان شاء الله يقويني وان شاء الله نوصل للحاجة هذيا بشوية بشويه. مانيش obligatoire راهو باش نمشي نلبس الفولاره، ونهارت اللي نقرر باش نلبس الفولارة ونقعد بيها تو نقرر وحدي ومن غير ما نشاور حتى حد ومن غير ما نستنى حتى حد باش يقول لي اللي عملته غلط ولا صحيح. Donc voilà، مش باش نزيد نكمل طول عليكم خاطر مخر على الاخر، توا presque il est 6h30 du matin. Conclusion تاع الحكاية ذي الكل، انا مش متغشره راهو حتى طرف، juste حبيت نوصل message ونقول للعباد كل واحد حر في حياته، وحتى حد ما يجي il oblige عبد باش يعمل حاجه. وربي هو اللي يعرف شنو باهي لينا وشنو الخايب لينا، و on a besoin de conseils de chez personne، خاطر قبل ما on conseille عبد لازمنا نشوفوا رواحنا احنا كيفاش. وانا بيدي je ne conseille personne و je déteste quand on me conseille، وما نسمعش الكلام، ما نحبش شكون يقول.